أعزائي المشاهدين في قناة فاتي ديليس الزول في اللوان، وإن شاء الله تكونوا كامل في صحة جيدة، ومع هذا الشهر تاع رمضان إن شاء الله تكونوا لاباس. إذن كما جرت العادة دائما مع وصفات هذا الشهر الكريم، جبت لكم وصفة أخرى اللي هما كيفاش نديروا القطايف، يعني الكنافة. إذن إليكم المقادير التالية. إليكم المقادير التالية. دونك واش لقنا زوج كيسان تاع ما، زوج كيسان تاع فرينة توتوزاج، وعندكم هنايا نص كاس تاع مايزينا، قرصة تاع ملح، وهنا عندكم حوالي 30 حتى 20 غرام تاع زيت المائدة. دونك عندكم 2 verres d'eau, 2 verres de farine, un demi-verre de maïzena ou bien de fécule de maïs. Vous avez une pincée de sel et environ 30 à 20 grammes de l'huile de table. Donc nous allons نديروا هاد القطايف. La première des choses نديروها هو الماء. Voilà. Donc هاد القطايف هادو نديروهم juste avec un fouet. Donc c'est pas nécessaire نديروا le pétrin ولا le batteur. Donc عندنا زوج كيسان تاع الماء، عندنا زوج كيسان تاع فرينة. Voilà. نزيدو لا مايزينا، قرصة تاع الملح اي لويل دو طابل. دونك هنايا نديرو كامل لي زانغريديون انصامبل ونخلطو. يعني سي اون ريسيت تري تري فاسيل ا رياليزي. يعني اوليو تروحو تشروهم برا، يسوفي جوست تخدموهم نتوما في الدار وتجيكم فريمون كنافة مليحة. تجيكم قطايف ملاح طريين. سما يفو بيان ميلونجي بوغ انلفي لي غرومون لي نحطو فيها، ويعني إلا تصفيوها تاني، إلا قدرتو تصفيوها صفيوها. باسكو رايحين نديروهم لا بوشادوي باش هكذا نفصلينهم. إذا كان عندهم ديكريمون ما رايحش تجوز لكم في لابوشادوي. دونك بعد ما خلطتها كامل انا راح نجوزها في لاباسوار باش يجيكم ان ليكيد فريمون مقي، ما عندوش هذوك لي غريمون، سينون سافا فو جيني كي ديروها داخل لابوشادوي. دونك راح نجوزو هنايا هاوليك. دونك يجيكم ان ليكيد فريمون خفيف. أنا وبراكلي كامل البول. أنا هيك جوز كامل. هذا سيدتي انها كامل كما راكم تشوفوا. دونك دوكا نروحو نبداو نطيبوها. نتوما تقدروا ديروها دون زين بوال. انايا رايحه نطيبها في لا بوال لا كريب. دونك راح نديروها في لا بوشادوي اللي تكون هكذا جديده، يعني جامي مستعمله، باش نتوما تتقبوها هنايا وديروا لها ان تو بوتي ترو. يعني هذا التدخل اللي ديروا لها هو اللي راح يعطي لكم القطايف يجوا رقاق ويجوا ملاح. ولا خشنتولو يعني كبرتولو الترو تاعو دونك يجوكم خشان. دونك يفو فيغ تو ان بوتي ترو هنايا في لو بو تاع لا بوشادوي. دونك نروحو نجيبو لا بوا لا كريب تاعنا نسخنوها ونبداو نطيبو هاد القطايف. دونك اخواتي هاونيك. دونك هنايا كما قلت لكم راح نطيبهم دون لا بوا لا كريب، دون لا ماشين كريب. نتوما الا ما عندكمش هكذا ديروها دون زين بوان اوردينير، يعني ميم لا بوان اوردينير تخرجوا لكم تري تري بيان. وتوجدوا بيان سور طبسي مع الغطيوه ديالو، باسكو كي طيبوهم الا تغطيوهم سينو يجوكم يابسين، تيكون ينشفوا لكم يجوكم يابسين. وهنايا بيان سور عندنا الخلطه تاع القطايف. دونك رايحين نديرو اسمو نوجدوا لابوشادوي ديالنا كيما قلت لكم. هنايا ندير لها ان تو بوتي ترو، ما تكبروهش بزاف، يعني نقطه ماشي بزاف، غير شويه برك. ولا
ولا شفتو خس حلو زيدوا له شويه. نديرو الصوص ديالنا دون ان فيغ كوم سا باش يجيكم ساهل تخرجوا الخليط ديالكم. فوالا دونك نديرو هكذا هايليك. لابوال تاعي راني شعلتلها، يعني ما ديروش لو فو تاعكم بزاف يعني قوي، ديروه خفيف، ديروه متوسط باش ما يتحرقولكمش. دونك ديروه موين. نطيبوهم فوالا كما راكم تشوفوا. ديروا هكذا، ديروا دي سبيرال هكذا. انا ميم ديروا عشوائيا معليش. انا يعني صدقوني يجوكم دي قطايف طريين وملاح وخفاف. فوالا هادو يطيبوا بالخف ما يطولوش. هايليك دونك متخلوهمش بيان سور يتحمروا، دونك يقعدوا برك ديالها. فوالا كيما راكم تشوفوا هامليك كيفاش يجوكم فريمون رقاق وملاح. دونك نديروهم هنايا في لو بول. شوفوا لو بول نزيد ثاني نخدم. فوالا ما تخافوهاش ديروا. تقولوا تلصق ولا ما تلصقش، ما تلصقش تجيكم تري بيان. فوالا يولي لكم كوم ان جو. فوالا هايليك باش خفطيت لموها هكذا. فوالا كيفاش تجيكم، تجيكم فريمون طريه ورقيقه. ونديروها بيان سور توجور في لو بول ديالنا. نعاود لكم تاني. هايليك انا عطيت لكم كميه تاع 2 كيسان. نتوما الا حبيتو ديروا يعني كميه كبيره فو بوفي دوبلي لا دوز. فو دوبلي لي زانغريديون وتخدموا يعني على حساب لا كونتيتي اللي حبيتوها نتوما. يعني كيفيه سهله للتحضير، تاخدش وقت. فوالا ميم طيابها ساهل. فوالا كيفاش تجيكم سيدتي. هايليك تجيكم فريمون طريه ورقيقه وشابه. هايليك نزيدو تاني. يعني بلا بوشادوي سي ميو باش يجيكم رقاق. وشنو السر تاع هنايا تاع القطايف باش يجيكم شابين ورقاق؟ السر تاعو هو في التقطاع هذاك تاع لوبو تاع لا بوشادوي. ما ديروش خشين ولا الفتحه تاعو ما تكونش كبيره، تكون فريمون صغيره. Voilà. Donc ça se cuit dans quelques secondes. La fois, même pas une minute. هايليك اذا الاخواتي نروح نكمل كامل هاد العجينه نطيبها كيما هاك ونعاود نرجع لكم. اذا الاخواتي هامليك كيما راكم تشوفوا. دونك كملت الطياب تاع القطايف اللي هي الكنافه. دونك هايليك انا عبرت على 2 فيغ دو فارين و 2 فيغ دو، عطاني ابوبري 400 غرام تاع كنافه. وزنتها هايتو. دونك كيفاش كيما راكم تشوفوا هايليك راهي رقيقه ومليحه يعني خفيفه، تقدروا ديروا بها واش تحبوا. فوالا دونك جربوها. فوالا كيما راكم تشوفوا. اذا هذه هي. دونك جربوها يعني كيفيه خفيفه وسهله وللتحضير ما تاخذش وقت.
دونك ان شاء الله نجيب لكم بها وصفه تاع القطايف، ان غاتو بها. دونك هذه هي، يعني نقول لكم غير تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم، صحه فطوركم وصحه سحوركم وصحه رمضانكم. الى اللقاء.